أعزائي المشاهدين مساء الخيرات. دائما نتكلم عن السرعة، أضرار السرعة، المباغتة والاجتياز الخاطئ. يجب معرفة مقدار تحمل المركبة للمناورات وبسرعة، يعرف إمكانية مركبته للسائق، يعني السائق يعرف إمكانية مركبته، هل هي تتحمل الاجتياز الخاطئ، المناورات، السرعة، الانحراف، لأن هذه إذا ما يقدر هذه الأمور هذه راح يصبح في مشكلة كبيرة. حادث هذا اليوم أيضا على طريق محمد القاسم السريع. اليوم المركبة اللي عندنا مسبب الحادث هي مركبة نوع سايبة. الكل يعلم أنه سيارة رقيقة صغيرة، نفرين شخصين يجون يشيلوها من وراء يحركوها بكل سهولة. طيب السرعة كانت السبب في هذا الحادث. الحمد لله قد تكون هناك إصابات، لكن الوفيات الحمد لله ماكو وفيات. الحادث الحمد لله نقول ماكو وفيات، لأنه حادث بمعنى الكلمة قوي. طبعا الحادث وقع يوم 19/8 يوم الاثنين الساعة بال5:58 دقيقة، يعني من 4 إلى دقيقتين مساء، أوقات الذروة منتهية. سائق المركبة السايبة هو بسرعة كبيرة، اجتياز من اليمين، قد يكون تفاجئ بالمركبة البريجو راد يصدمها، انحرف على اليمين، بدأ يفقد السيطرة. خلينا نشوف بالبطء نكمل وياكم. فقد السيطرة، لاحظوا هنا بدأ فقدان السيطرة، لو شايل بس رجله من البنزين وين اجى؟ هذا دا يمشي بالمسار الايسر صاحب السيارة الحمراء. لاحظوا الاصطدام القوي اللي حدث، لو مو السيارة الحمراء هذا كان عبر على المسار الآخر. لاحظوا قوة الاصطدام، لاحظوا المركبة الحمراء راح تنقلب. لاحظوا السائق حزام الأمان ما مرتدي، باع شلون راح تطلع ايده، يطلع ايده عباله انه يوقف السيارة. لاحظوا ايده، لاحظوا راح يخرج بالمركبة هو، لاحظوا بايده، لاحظوا التيشيرت مخطط مالته واحنا طلعناه من شالوه، لاحظوا عباله انه يوقف السيارة يمنع من ماكو هيك حكي. سرعة كبيرة، فقدت السيطرة. طبعا راح نعيدها احنا. هذه المركبة انقلبت وهذه انقلبت، لولا المركبة الحمراء كان سوى لنا قدر اكبر. لكن شوف استقرار هذه المركبة وانتباه سائق التنكر منتجات النفطية لمفاجآت الطريق. حادث وقع امامه ما يستطيع استخدام الموقف. لاحظوا شلون استدارت المركبة امامه. لولا انت انا احيي هذا السائق وارفع له قبعتي هذه كاسكيتي. لاحظوا شلون انحرف، تجاوز المركبة دون ان يصدم مركبة اخرى، يمكن شوية على الدعامية، لكن لو كان الاصطدام بهذه المركبة كان السائق فقد حياته. ليش هذه السرعة؟ بس انا اريد اعرف. رجل كبير بالسن، يعني مو نقول شاب، وتشوفون اثناء كلامي طلعوه رجل كبير شباته براسه. هنا الامرأة يعني طلعت امرأة معها طفل رضيع. لاحظوا المركبة هذه انقلبت هنا، اجوا يلتموا. لاحظتوا حزام الامان، اولا استوى حزام الامان، يعني بسبب الاصطدام اختل توازنه، بسبب الاصطدام توجه وين؟ للمسار الكشن المقابل، المقعد المقابل، وطلع ايده، شفتوها بالكاميرا. الحمد لله والشكر على سلامتهم. اضرار كبيره. السياج الامني انا كنت اخشى، لان اصطدامه بالسياج الامني هنا كان ادى في بعض الحالات يدخل السياج الامني في مقدمه المركب. وانتم تلاحظون هسه راح نعيد الحادث انه شلون السياج الامني اصطدم بالمركب بالمقدمه. يعني هذا لو داخل بالمركب كان قطع للسائق بشكل كامل. ليش هذه السرعه يا اخي؟ عندك ظرف طارئ، خابروك ظرف طارئ، عندك مريض، عندك حاله طارئه. لاحظوا رجل كبير بالسن نتمنى له السلامه، لكن هل يستوجب هذه السرعه؟ انت بالسرعه هذه توجه لحاله طارئه. لو اي شيء اخر تسويت، انت تاخرت اضعاف خسائر، قد يكون مليون خسائر، لان سياج امني مع انقلاب مركب وانت المقصر بالحادث بنسبه 100%. احنا اخواني دائما نعرض. البعض بدا يستجيب، بدا يتمهل بالقياده. الاسبوع الماضي من عرضنا حادث، يعني ناس وعائله كامله راحت مردت على طريق المرور السريع انتباه لمفاجاه الطريق، يمشون بمساره، جت مركب من المسار الاخر عبرت عليه. هذا الحادث هنا المقصر سائق المركبة السايبة، اجتياز الخاطئ، عدم سيطرته على المركبة، السرعة الكبيرة، نزلت على الكتف التراب، بدأ فقدان السيطرة، تلقاه استخدم الموقف يمكن، وهذا أكبر خطأ. يعني المفروض يرفع رجله من دواسة الوقود ويحاول السيطرة على المركبة حتى لا يفقد السيطرة بهذا الشكل ويؤدي إلى هذه الكارثة. يا أخي والله أحييك سائق التنكر، أنا أحييك وأنت سائق الصدق. أتمنى السلامة للجميع إن شاء الله. شكرا.